بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع الإخوة الكرام، كنتمنى من الله عز وجل أنكم تكونوا بخير وعلى خير، ويكونوا حميمتكم حتى هما بخير إن شاء الله. إخواني الكرام، موضوع اليوم هو أجي تعرف الحمام البلدي في الفعل. فما هو هذا الحمام البلدي؟ اليوم إن شاء الله غنطرقوا لهذا الموضوع هذا وغادي نعطيو المعلومات وتستافدوا جميع إن شاء الله. فنبداو على بركة الله. إخواني الكرام، حمام البلدي احسن حمام. قبل ما نعطي التفاصيل ديال الصفات ديالو، بغا نذكر لكم بعدا شنو هو هذا الحمام البلدي. الحمام البلدي احسن حمام. الحمام البلاد كله الا ما كانش بلدي ما حمامش، ما حمامش. عرفتوا علاش ما حمامش؟ حيتاش ما غاديش يبان قدام الملك، حيت الحمام البلدي هو الملك ديال الفعل. لانه اخواني الكرام الفعل فيه بزاف ديال الخلاط، لان الفعل الاخوان راه ما بقاش فعل، راه فرق بين الفعل الحر وفرق بين الفعل اللي تخلط بانواع متعددة. راه كاين فعل تيبان لك انت فعل، لكن راه الداخل ديالو او الخلط باش تخلط راه ما عرفناش اش داكشي، واش وحشي واش غوفولو واش نيكو، الله اعلم. لكن هو ماشي اصيل، ماشي فعل اصيل. لكن فعل بلدي حر بعيد كل البعد على هاد الانواع اللي ذكرت لكم اللي كيتخلط بها الحمام. وللاسف راه كاينين الناس كيخلطوا باش انه يشوفوا ديك السرعة وداك الوصاف وداك الشيء الى غير ذلك. فانا راه كنقول لهم اودي راه هذاك الحمام راه ما حمامش. تقبلها اللي بغى يتقبلها، ما تقبلهاش فانا الراي ديالي راه يحترم، وما ما رايهم يحترم من ناحية داك الحمام المخلط بدوك الانواع اللي انا ما نكسبهمش. فنرجعوا للموضوع ديالنا اخواني الكرام، ديال المسالة ديال الحمام البلدي. الحمام البلدي اخواني الكرام ركزوا دابا معايا مزيان. اولا الحمام البلدي شبيه بقرة، قرة ماشي ديال الروح، قرة اللي كتقول قر قر قر، كتكون في الخلا او في البادية، كتكون مخبيه في داك الشجر الزيتون او في الخلا، كتوقف فوق النخال، مناطق الخالية. هي راه اللون ديالها اخواني الكرام راه كتشبه بالهدهد سبحان الله العظيم، لكن هي قرة بلديه. هاد الحمام البلدي تيشبه ليها دوك الصبعين ديال الرجيلات ديالها رقيقين، تبان لك الصبيعات رقيقين والرجيله صغيرة، الرجل صغيرة والصبيعات رقيقين ومجبدين. وكتلقى سبحان الله العظيم عنده واحد الضفيرات ها هما راه دايرين، ولكن فاش كيكون غادي تيبان لك دايرين هكا. والمنيقير عنده راه مسيليت واحد السلته بحال النفتاحه، مسيليت وكحل، واللسان ديالو تيكون تا هو كحل سبحان الله العظيم. وهاد القومه ديالو، هاد التزنفيره هادي اللي تتكون عنده حرشه، هي بيضاء لكن حرشه سبحان الله. مشات تجي لها هكايا بالضفر ديالك كتلقاها حرشه. والريش ديالو وسبحان الله تيطلق بحال دقيق ال force، والله القسم الا فتي تقبطيه في ديك تيخلي لك بحال ال force في يديك، واحد المادة كتخرج منه سبحان الله العظيم بحال ال force. قليل هاد الحمام الاخوان الكرام، قليل. اش اللي خلاه يكون قليل هاد الحمام؟ انه ما عندوش المناعة وصعيب في كسيبته. كسيب بمعنى ما كيفرخش دغيا وما كيتجاوزش دغيا، هو تيبيك تصبر عليه، تيبيك تعطيه الخطر، تيبيك تخليه على خاطر خاطرو، خليه يعيش حياة طبيعية. حيت هو بلدي، حتى من الماكلة ديالو هو ما تيبغيش هو داكشي ديال التقي وتاع، تيبغي هو غير القمح والمياه، الا كاع مزيكيرات تعطيه غير المزكور والقمح تخلطوا ليه، او مرة تعود ترمي ليه شوية المزكور تا ياكل كاع داك القمح ويشبع وكذا. عاوتاني منين تشوفو بيبدا تيقمقم في القمح تتهز واحد الحفينه تتشتتها لهم وتيبداو تياكلوا هذوك المزيكيرات، واحد القياس اللي ياكلوه حتى يقادي، وتعاود ترمي لهم ثاني شوية باش ما يبقاش وسط البراكه ويتبزق عليه حاشاكم ولا بزق ولا الى غير ذلك. هاد الحمام البلدي فيه ثاني واحد الميزة تيمتاز بها اخوان الكرام، ولا فات التتار ما تقبطوش بينك، ولا فات التتار وطلع السما راه تيطول هو، ماشي من بحال الانواع الاخرى اللي شفنا، يعني كيطلع صافي دغيا تينزل او تيشوف الدخول وتيدخل. هذا الا فات التتار تم تيبقى. عرفتي شنو هي تم تيبقى؟ راه ماشي تيبقى تتشوف فيه، لا تيغبر تم تيبقى، تيغبر في السما وتيبقى. انا قلت والله اعلم ماشي تيبقى، واقيلا تيوصل شي علو اللي ما عمر شي حمام وصلو، داكشي باش واقيلا من تيبغي ينزل واقيلا تيلقى الصعوبة فاش تيبغي ينزل، والله اعلم. انا هي قلت لانه اخواني الكرام راه تيمشي بواحد السرعة وتيغبر، انا باقي تشوفوه تيغبر، ولا فات تغبر تيطول في السماء، تبقى تقلب معاه تيبان صافي غبار، وسير تسنى واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع او ساعة عاد يعاود يبان لك ها هو نازل. وإلا نزل سبحان الله راه تيبان لك نازل وخايف وهي تيترعد، واقف وجناوحو تيبان لك تيترعد وتيترعد وتيترعد واقف وتيترعد. راه اخواني الكرام هاد الحمام اللي تنذكر لكم دابا اقسم بالله انا تيبان لي دابا بحال واقيلا تنشوفوه عندكم في براركم، والله العظيم الا تيبان لي واقيلا راه بحال واقيلا هذيك الحميمة ولا واقيلا داك الفريدي ولا راه غير انت ما ركز شوية وشوف فيه مزيان وشوف واش تيشبه لهم، ما بالك هو صغيور عليهم وعازل راسو وما فيهش المشاكل وفيه السلامة. شوفوا لاحظ معايا، لاحظ راه كاين عندكم الاخوان، قلبوا عليه، يقلبوا عليه وخدموا العوينات وخدموا العقل وشوفوا مزيان، بقاو تشوفوا فيه وشوفوا في الانواع الاخرى اللي عندكم، راه بيبان لكم هذاك الحمام كامل اللي عندكم راه غليظ، راه غليظ وفيه الهياجه بزاف وتتضارب بزاف. هذا الحمام البلدي الاخوان شتي فاش تيدير التبوع ما تيضربش هو الحمامة، ايه تيتبعها الجرا هو وياها، ولكن راه تتوقف هي وتيوقف، تيبقى تيدور تيهيج وتيبان لك تيهز رجل وتيحط رجل، تيهيج تيهز رجل وتيحط رجل هكا. وإلا تراكب ودار التبوع يا سبحان الله العظيم، يا سبحان الله فاش تيتراكب وتينزل فوق الحمامة تيبان لك تيمشي وتيدير واحد المشية راه بحال شي عود سبحان الله، وتيبان لك الجناح حلهم وها تيعراض، هو راه صغيور صغيور، هو راه شبيه لهذيك قرة ديال الخلا سبحان الله العظيم، راه شبيه يقبض هذيك القرة وسبغها بالرمادي ولا بالغرابي وهو ولا بلدي، هو حمام بلدي يا سبحان الله العظيم. واحد الاخر يجي عندهم كيدير يا سبحان، ما تسمعوش، ما تسمعش ديك لا والو، ما تسمعها، تسمع واحد الصوت واحد الرنين تيدير منين تيبغي يطير سبحان الله العظيم. كاين والله الا كاين اخواني الكرام، يقلبوا شوفوا في دوك الحميمات، غير بلو دوك الحميمات راه غادي تلقاو شي بياسه ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعة والله اعلم، وهي مخشيين في وسط دوك الحميمات وداك الشيء كثير بلا معنى. نقصوا عليا الاخوان داك الشيء باش يبان، نقص عليا وميز وشوف بعينيك وركز، دير شي كريسي وقعدوا خرجهم خرجهم، خليهم يخرجوا وبعد شوية عليهم، ما تكون قريب ما تكون بعيد، وخليهم وشوف بعينيك وبقى تميز، شوف هذا وشوف هذا، ما تقولش هذا تيج راه كذا، لا ما بغيناش التيج، حنا بغينا هذا اللي دابا تنذكروها الاخوان، هاد الحميمات البليديين. شوفوا في هذوك الحميمات راه غادي تلقاو كاين تماك، ركزوا بعويناتكم مزيان راه كاين. هو المشكل ديالو علاش ما تيبغيوش بعض الناس، هو غير ثقيل في التبوع وثقيل حتى في المجاوجه، الا بغى يتجاوج ثقيل ثقيل تيطول اخواني الكرام، الا بغى يتجاوج لك تيخصك تصبر عليه هو شوية، عكس الانواع الاخرى اللي قلنا هي ماشي خايبة، وانما داكشي باش تخلطات اللي ما انا كنقول لا، يعني النيكو ماشي حمام، الوحشي راه ماشي حمام، لوفولو ماشي حمام، داك تيبلور ولا اش تيقولوا ليه حتى هو الفعل احسن حمام، السيد ديال الحمام، سيد الحمام الفعل. كسبتي حميمات بليديين راك كسبتي حمام ممتاز، راك تفرجتي وراك متع. فهنيئا للناس اللي كاسبين الحميمات البليديين الاخوان، الحميمات البليديين اللي منقارهم كحل واللسيين كحل والعوينات سبحان الله العظيم مش ماشيين، راه ماشي صفرين ولا خوخين ولا زيتيين، لا مش ماشيين الاخوان، ماشي صفرين مش ماشيين. وكتلقى سبحان الله العظيم هاد البلدي بزاف تتلقاه في الغرابي والرمازي. البدعي نقدر نقول لك الا كان هذاك البدعي خارج من شي قرطاسي بلدي، قرطاسي بلدي راه كاينين قراط بلاده الاخوان، كتلقى المنقار ابيض الضفار بيضين هو كله بيض سبحان الله العظيم، لكن عينيه وراه مظلمين، عينين مظلمين. داكشي باش سبحان الله العظيم بعض المرات شي رشاطه ترش عندك تتلقى بدعي عنده عين فلون وعنده عين مظلمة، يعني عين زيتيه ولا تلقى عين خوخيه والعين الاخرى تتلقاها مظلمة سبحان الله العظيم. او رمازي تتلقى عين عنده خوخيه والاخرى تاهي خوخيه، ولكن داك النص التحتاني تيبان لك فيه الظلام والفوقاني خوخي. الحمام البلدي الاخوان بزاف في الرمادي والغرابي، مع انه الغرابة دابا قلالو، شي حاجة قليله اللي باقيه، شي حاجة قليله، لكن يعني المهم تنقولوا بانه الغرابي والرمادي سبحان الله العظيم هذا البلدي كاين كثير فيهم. ونزيدكم البلدي هو اللي تيعطي قريد العش. البعض فيكم الاخوان راه تعرف هذه القضية ديال قريد العش، راه البلدي اللي تيعطي هذه قريد العش. فراه الحميمات البليديين في الفعل الاخوان راه احسن حمام. وكما قلنا الصفات، راه الجنحين الاخوان تيكون الجنح غير قصيور، الجنح غير قصيور، والسلطان طويل الاخوان. الا فات تبان لك جامع جنيوحاتو تيبان لك الجنح صغيور، كنا منين تيحل الجناح وتيسرحو تيبان لك الجنح طويل. والرويسه الاخوان رويسه صغيور، رويسه صغيور، والمناقير مجيب بحال النفتاحه وكحل، واللسان سبحان الله العظيم الا حليتي ليه منقارو وحليتيه تتلقى سبحان الله العظيم لسانو تا هو كحل، وعنده سبحان الله العظيم واحد اللون في الرجيلات مختلف، احمر واحمر لون الدم سبحان الله العظيم، احمر احمر وخفيف. وتيقول لك طق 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 طق، تيبدا بحال بغيت يطرطق ليك في يديك وتقدر تقبطيه بيد وحده هاد الحمام البلدي. لكن كما قلنا صعيب هو في الكسيبات ديالو، هو غير شوية صعيب في الكسيبات، تيبغي شوية ديال الصبر. كاين بعض الاخوان اللي ما يقدرش يصبر، يقول لك غنبقى انا صابر عليه وهذا وهذا، انا راه بغيتو يمتى. نو دابا الفعل الاخوان الفعل ما تيبغيش الزربه وما تيبغيش يرخل صافي ويقول انا راه غادي نبغي نطير وانا غادي نبغي نتفرج وانا فعل البلدي تيبغي شوية ديال الصبر الاخوان. ولكن احسن حمام راه نهار تكسبوه وينكاثر عندكم وينكاثر عند الاخوان ان شاء الله. حنا كنتمناو من الله انه ينكاثر في البلاد، لانه هو الحمام الممتاز ويغزي هاد الانواع الاخرى. هاد الشيء اللي تخلط هو نيت راه بلدي، ولكن خلطوه بعض الناس، خلطوه بهاد الشيء ديال الحمام الاخر. فداكشي باش هو راه تيطير وتيعلي الى غير ذلك، ولكن منين تيبان لك ها هو هابط تتميز بانه راه ماشي بلدي. الا كان طاير هي راه فيه هذيك الثرى ديال البلدي، لان سبحان الله العظيم البلدي واخا تخلطوا بنوع اخر دم البلدي تيبقى غالب، لكن تيعطيك هو هذوك الالوان ديال دوك الحميمات الاخرين. يقدر يعطيك مفتوح، يقدر يعطيك وزغي، يقدر يعطيك شي لون يعني بعيد كل البعد على الالوان ديال الحمام ديال الفعل البلدي. فكما قلنا يا اخواني الكرام الحمام البلدي راه احسن حمام. ركزوا مع الحميمات ديالكم وميزوا، راه كاينه غادي تلقاو عندكم. انا قلت لكم والله الا دابا تنشوف فيه عندكم في هذوك الحميمات، هذوك الحميمات هو تيبان ليا من هنا، راه هذاك داك اللي عازل راسو، داك الصغيور، داك اللي ديما تيتقن لهاد الجهة وما عندوش مع المشاكل، وراه هو فين تياكل غير شوية وتيمشي تيعاود يهرب حالو وخواف، راه هو غير تتحرك وتيبان دغيا داير فرت ومخلوع، مخلوع غير من راسو، هو هذاك راه هو هذاك الاخوان. اخواني الكرام كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، فنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.